السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو هذا غنجي ندوي على المشكل ديال ال CIH وكيفاش غتحلوه. المهم تبعوا معايا la vidéo ديال الاخر واش اللي كاين. المهم بالنسبة للمشكل، شنو هو المشكل؟ هو انه في كتحل. المهم كاين ناس لانهم كتدخلش لهم l'application، وكاين ناس رغم انه كتحل لهم l'application، هذا منهم عدد كبير، كتحل لهم l'application كيبان لهم على هذا الشكل هذا، ياك؟ كتخرج notification بحال هكا، واخا clique على non ولا oui كيبقى. المهم كيدير la page navigateur، زعما la page الرئيسية. من بعد فين كيدير شي opération كيطلع ليه هاد la page هادي، مزيان يعني، ياك؟ المهم هادشي بسبب انه mise à jour اللي دارت CIH في هاد الاواخر هادي، مزيان. المهم كيفاش غنحلو المشكل؟ هو اننا نتيشارجيو ال version القديمة ديال CIH، يعني نشارجيو l'application القديمة ديال CIH، يعني قبل ال mise à jour، قبل ما يدار لها ال mise à jour. Alors كيفاش نعرفو كيفاش انه نتلاقاو ال mise à jour القديمة ديال CIH؟ هو كاينه مجموعة من المواقع اللي كتعطيك mise à jour، يعني l'application القديمة اللي كانت في كل مده. المهم تبع معايا la vidéo وراه نوريكم كلشي بالتفصيل، مزيان. بالنسبة اللي غنمشي Play Store، راه Play Store كتعطيك غير l'application اللي كاينه حاليا، اللي دارت la mise à jour. Play Store ما كتخليش هذا les applications القدام، مزيان. المهم غنمشيو لهاد ال site هذا، غتكتبو هنايا Uptodown. هذا عبارة عن موقع كتيشارجو منو تطبيقات، سواء l'application من التليفون، من PC، من اي حاجة. المهم تدخلو عليه، ياك؟ اللي هو هكا، ياك؟ تبع واحد القضية وانه تكون هنايا Android، ياك؟ المهم اللي عنده، شي واحد عنده iPhone راه يكليكي iPhone، شي واحد عنده. المهم سيرو ال Android، اغلبية راه كاين ال Android في التليفون، ياك؟ وكتبو هنايا، كتبو CIH mobile، CIH، ياك؟ موبيل، صافي. اصلا هي طلعت لينا، ها هي هادي. غنكليكو عليها هكا شوية، عندي connexion ماشي. Donc هادي هي النسخة الجديدة كما كتلاحظوا، هادي هي اللي كاينة في Play Store. باش نعرفوا النسخ القديمة اللي كاينين اللي déjà. علاش تقول لي علاش النسخة القديمة؟ حيت اصلا راه كانت خدامة ليك انت CIH، كانت خدامة ليك، بمعنى اخر انها غتيشارجي النسخة اللي كانت خدامة ليك، فهمتي؟ ما تيشارج هاد النسخة هادي اللي كان عندك دابا، هما les versions، فهمتي؟ Donc هادو التحديثات اللي كانوا كيطراو. Donc اخر تحديث كان هو في 26 في هاد الشهر هذا. المهم باش نعرفو les versions قديمة، كنمشيو ل old version، يعني النسخ القديمة. غنمشيو نكليكو على old version. المهم نكليكو على هادي، هما خرجوا لينا les applications، ياك؟ هادشي اللي كاين. المهم دابا نحاولو نختارو، ما تختاروش هادي، هاد ال XAPK، اختارو هادي APK، ياك؟ ونختارو هادي ولا هادي ولا اي حاجة خفيفة، يعني ما تختاروش شي حاجة قديمة بزاف، ياك؟ ماشي 2023، ها هما من عندك من 2024 حتى لهنايا. المهم اختار اي حاجة بغيتي. مثلا نختار على سبيل المثال، اختار هاد 2024 مثلا، ياك؟ صافي، من بعد تختارها غتكليكي على هادي download، صافي، وغتيشارجي l'application ديالك، صافي. و هادشي اللي كاين، وغتلقاها كتيشارج، ها هي عندي هنا كتيشارج. المهم فيها تدخل عندك في التليفون ديالك تاستاليها نيشان، صافي. وهذا راه هو الحل ديالها.